هذو الحلال ان شاء الله، ان شاء الله يوصلوني لبيت ربي. بهذه نجيب نهاري وخبزه حلاليه ودور حلو بنين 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 ويقعد في بلاصتو. يعرفوني انا من الاول، يعرفوني اللي عنده نعطيلو، اللي عنده يدي بالدراهم واللي ما عندوش نعطيلو ونعاونو هكا normal. انا راني داخله 27 سنة خدمة هذه المهنة وسكنت الدم نتاعي. انا نهار اللي ما نخدمش يومين ولا 3 ايام نوم روحي نخبز ونقرص وندير ديك الحاجة، نهار اللي نتقلب ونفطر نصب روحي ما كان والو. ايه نعطيلك وراه المشكل. أأمر نفذ. الله يبارك. الحلال finalement ساهل ماشي واعر. والله غير ساهل، وشوفي يجيك بالفرحه بالفرحه، كي ماشي كيما هذاك اللي تاع الاخر كي شغل تتخباي كي شغل. انا هكا نفرح normal. الله يبارك. حلالك. هذو الحلال ان شاء الله، ان شاء الله يوصلوني لبيت ربي. صحيح. الحاجة دوكا العمر هذا اللي راكي فيه يعني مازالكي صغيرة الله يبارك. لا لا مازالكي ندير 60 سنة ان شاء الله. الله يبارك طول العمر ان شاء الله. 4 مارس ندير 60 سنة. 60 سنة ومازالك تخدمي على بنت بنتك قلتي لي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. من مازالكي تخدمي؟ نخدم على شوية مع بنت بنتي الله غالب اللي يخليها ربي، ندعو ربي يشفي ويعافي. وش بيها؟ مرض. خليها ربي ما نحضروش. معليش قولي للناس بالك ولا ما كاينش الحقه يعاونوا. ما كانش، ما نقدرش، ما كانش. نعطي المكتوب اللي كتبه ربي ويفرج ربي. ربي يقدرك ان شاء الله باش تعاوني. ما كانوا حاجة ربي لحول حاجة ما نهربوش منها. وانا واحد هكا يجي ما عندوش نعطيله. مريضه نعرفو صح مريض نعطيله، بصح هذوك اللي يلقوا يديهم ما نعطيلهمش. ان شاء الله كيما راكي تعاوني في الناس تلقاي اللي يعاونك ان شاء الله. هكا نشري، راني قادرة نشري له الدواء، راني قادرة نعطي له الطبيب، راني قادرة كلش، بصح هذوك اللي يقعدوا هكا ما نعطيلهمش. عطينا كلمة للناس اللي تحبك واللي راهم يشوفوا فيك، واش تقولي لهم كلمة الاخرانية؟ لو نقول لك حاجة والله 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 غير شوفي هاد العجائن سكنوا لي في الدم والغاشين تاوعين ماشي كشغل ولادي راهم يحوطوا عليا. المحبة تاعهم بزاف بزاف. ما جاك شتيهم كيفاه كي نكون هكا عجانه ولا يجوا يبداو يهضروا معايا هكا يروح لي كاع عليا شتيه كيفاه يقول لي ايا نديك وصح قال لي زوج واحد ثلاثة واحد من شرشال ميغري قال لي اي تروحي للدار تاكلي تشربي ما حاجة ما تخصك كيما حبيتي. قلت لا لا صحيت عندي داري والحمد لله راني مستورة. وواحد من تيبازا وهذا كاع حبوا يعاونوا كاع يقولوا لي تروحي معنا تروحي بلعي بابك وياي. انا نقول لهم لا لا. حابين يرفدوك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ماشي انا هذو منا هذو منا كاع يتكين هذو اللي منا ما يخلوش عليا. الله يبارك الله يبارك. شوفي قبل ما نختموا حبيت نشوف انا المعارك لكن ديريهم للناس للعمرة، وريهم لنا. ورينا المعارك تاع العمرة هكذا نزيدوا نجيبوا لك شوية الزبائن شوية. الله يبارك. هادو هما المعارك اللي راهم يروحوا لبيت ربي. ايه ها فيهم الزيت فيهم الزيت وسخنيهم يدندنوا. الله يبارك. ربي يعطيك صحتك ان شاء الله. موقع الإلكتروني إيكو تيفي.